ايوه وبعدين معك بقى؟ شوفي ليش؟ بدك تضلي هيك؟ ليش شو عملت؟ ما عملتي شي، خلص خليكي ساكتة أحسن. لا احكي شو عملت؟ لا هيك عم تحكي؟ أنا كم مرة قلت لك ما تطلعي حواليك ولا تضحكي مع حد ولا توقفي مع حد؟ ما حكيت مع حدا ولا ضحكت. ما تكذبي، شفتك بعيوني. بجوز حكيت وضحكت بس بدون قصد. بدون قصد؟ انت ما رح تتغيري. شو أعمل يعني إذا هي طبيعتي؟ ايه وأنا هالوضع ما بيعجبني. شو قصدك؟ انسيني وكفي حياتك. هيك بهالسهولة رح تتخلى عني؟ أنا ما فيني كفي مع بنت بتتصرف من راسها. تصرفاتي هلأ مو بقى تعجبك؟ أنا هذا اللي عندي وخلاص. كتر خيرك، ما قصرت بكسر قلبي. العفو. على الخير، شكرا لك من كل قلبي.